طيور الصباح. طيار طلال، صباح الخير. صباح النور. كيف حالك يا ماما؟ صباح الورد. والله كويس الحمد لله. كيفك ماما نور؟ أنا كويسة حبيبي. طيبة جعلك تطيب وعن الشر تغيب يا رب. حبيبي أنت بأي صف؟ صف خامس. خامس، ما شاء الله تبارك الله على وليدي. متى بتصير طيار يعني؟ 2 3؟ لا يعني 4 سنوات كذا. كمان 4 سنوات. أوكي حلو. يمكن إيه يمكن إيش؟ ممكن يعني أغير. يمكن أصير دكتور زي أختي وأصير طيار يمكن. أي يعني لسه بس يعني لسه أنت القرار المبدئي عندك إنك أنت تبغى تصير طيار. أي بس كنت أبغى تصير دكتور وغيرت الطيار. لكن تبغى تصير دكتور بعدين بطلت غيرت الطيار. أي. يقدر الإنسان يغير رغباته كذا زي ما يبغى؟ أي أكيد يقدر صح؟ أي يقدر. يا سلام عليك. أهم شيء في الحياة إنه يسوي شيء هو يحبه صح؟ إيه أكيد. وأنت الآن تحب تسوي طيار، تحب تصير طيار. إيه. طيب عشان إن شاء الله لما تكبر يعني كمان 4-5 سنين ممكن تصير طيار، بس الآن يعني أنت طلال في 5 ابتدائي، إيش تحب تسوي؟ أقرأ كتب. يا سلام عليك، يا سلام عليك. أقرأ كتب ويعني أحب أكتب كثير. تحب إيش ماما؟ ما سمعت. أكتب كثير. تكتب؟ يا سلام كثير. يا سلام يا سلام عليك. إيش تكتب حبيبي؟ تكتب قصص ولا تكتب خواطر ولا إيش تسوي؟ ماما وبابا يجيبون لي أشياء أكتبها وأكتبها أنا. أها يعني بس تنسخ قصص أو قصايد أو زي كذا. أيوة وأنت تكتبها ترجع تنسخها مرة ثانية. إيه أنسخها مرة ثانية. خطك حلو؟ إيه. يا سلام. أكيد إذا أنت تكتب كثير طبيعي يصير خطك حلو. سلام عليك. أنا مرة فخورة فيك ترى. حتى إيش الكتب؟ فخورة فيك إنك أنت في طيور الصباح. يا حبيبي أنت شكرا. طيب حبيبي أنت إيش الكتب اللي تقراها؟ مثل إيش ماما؟ قصص كثيرة يعني ما عندي قصص كثيرة بس كلها إنجليزي ما في عربي. تقرأ بالإنجليش؟ إيه ما شاء الله تبارك الله. أنت داخل مدارس عالمية international school؟ إيه. أوكي يعني أنت grade 5؟ إيه أنا grade 5. والكتب اللي تقراها بالإنجليش إيش فيها؟ تحكي عن إيش؟ قصص بس؟ يعني قصص مضحكة زي دايرة فلوس كده زي كذا. طب قل لي قصة مضحكة. سمي؟ اسم الله عدوك. قل لي قصة مضحكة. والله ماني محافظة بس ما في بالك الحين. طيب يا حبيبي. طيب يا حبيبي عندك شيء تبغى تسمعني اياه مشاركة ولا شيء؟ لا والله بس أبغى أصبح بالخير وبس. الله يصبحك برضه والعافية يا أبوي. أنا مرة سعيدة فيك حبيبي. وأنا بعد. طيب يا ماما أكلم الدكتورة نوف؟ خلاص. أنا أحبك. وأنا بعد. حبيبي أنت. ألو. أهلا وسهلا. أهلا. صباح الخير يا دكتورة نوف. صباح النور. كيف حالك؟ إن شاء الله طيبة؟ كويسة الحمد لله. تصيرين دكتورة إيش أنت نوف؟ أنا دكتورة قلب. دكتورة قلب. يا ساتر، يعني إن شاء الله ما أحتاجك أبدا. إيه. طيب يا ماما إيش عندك اليوم مشاركة؟ أغنية. طيب قبل ما نسمع الأغنية قبل شوي الكابتن طلال قال إنه إلى الآن هو يفكر يصير طيار بس ممكن كمان 4-5 سنين ممكن يغير رأيه ويصير أي شيء ثاني صح؟ إيه وانتي كمان ممكن نفس الشيء تتوقعين يعني كمان 4-5 سنين 6 سنين تغيرين رأيك؟ لا مصرة على أنك تكونين دكتورة قلب.
مصرة؟ إيه. 100%. إيه. طيب الحين وانتي لسه انتي بأي صف؟ أولى. طب الحين وانتي لسه بصف أولى، إيش الأشياء اللي تحبين تسوينها؟ أذاكر. سلام. غيره؟ ها؟ غيره؟ أكتب وألون. تحبين ترسمين وتلونين؟ إيه. وأروح الفن. تروحين وين؟ الفن. للفن. أي فن بالضبط؟ اللي عندي متوسط. اللي عند المتوسط. إيه. حصة الفنية قصدك؟ أنا ما أروح حق الأهلي، حق المتوسط. المتوسطين دوليين. عدوانيين المتوسط. إيه. يا ساتر. بس أنت تروحين حصة الفنية عندهم، يعني تروحين تشوفين أشغالهم اللي هم قاعدين يسوونها ورسماتهم، صح؟ إيه. أيوة. بس تشوفين الرسمات وتشوفين حصة الفنية بعدين ترجعين مرة ثانية عشان عدوانيين الجماعة، صح؟ إيه. أوكي خلاص. يعجبك رسمهم في المتوسط؟ إيه. يسمونها أشياء حلوة. والله. طيب في أشياء أنا أقول لك ما أدري تعرفينها ولا لا، في رسم على القماش، على الحرير، تعرفينه هذا النوع من الرسم؟ لا. ممكن إذا كبرتي تجربينه ترسمين على القماش؟ إيه. يا سلام عليكي، يا سلام على بنتي الحلوة. طيب حبيبتي أسمع الانترو ده؟ إيه. يلا ماما تفضلي. ربي يا رحمن املأ قلبي بالإيمان، احفظ أمي وبالغالي واحفظ لي كل الإخوان. آمين يا رب، آمين حبيبتي، بيحفظك يا ربي من كل شر. أنا مرة أحبك. وأنا بعد. شوفي أنا أحبك مرتين عشان أنتي مرة إنسانة. أنا أحبك مرة كثير. يا حظي. أنا أهم شيء أحبك قد البحر. يا حظي يا حظي يا حظي. أنا كنت بقول بحبك عشان يعني سببين. السبب الأول أني أنت إنسانة مرة رائعة ودكتورة إن شاء الله مرة جميلة، شفتي؟ السبب الثاني أن اسمك نوف، يعني زي اسمي، فالناس اللي زي اسمي أنا مرة أحبهم. إيه لازم أحبهم صح؟ حبيبتي أنت، نحبك أنت وكل طيور الصباح اللي يطلعون معانا كلهم. طيب يا قمر، احنا صرنا أصدقاء الحين. إيه إن شاء الله صح؟ تكلميني يوم الأحد. أيوة. وتقولي لي إيش سويتي في الجمعة والسبت إجازتك. إيه صح؟ يلا حبيبتي أنا أحبك. أنا بعد. حبيبتي أنتي، مع السلامة. السلامة. طيور الصباح. دكتورة لمار، صباح الخير. صباح الخير ماما نور. صباح الورد. صباح الخير مستمعي في التصوير. الله يصبحك برضا والعافية حبيبتي. كيف حالك يا ماما؟ إن شاء الله بخير. طيبة. ماما نور. سميه. أدوك شم الله يشفي بابا سلطان، ما يشوف شر ربي يحفظه ويسعد قلبه ويرزقك برا. آمين. آمين. آمين يا حبيبتي، آمين. الله يسمع منك يا رب يا كريم، إن شاء الله يقوم بالسلامة ومرضى المسلمين أجمعين يا رب. حبيبتي أنتي، إيش عندك اليوم ماما؟ أنا مرة أحبك يا ماما نور. وأنا كمان حبيبتي مرة أحبك، مرة أحبك. إيش عندنا اليوم يا حلوة؟ سمي. لبه. إيش عندك اليوم مشاركة؟ ما عندي مشاركة، أنا جيت أتصل عشان أسلم على مستمعين ستة الصبح وماما نور. يا حبيبتي أنتي، الله يسعدك يا ماما، الله يسعدك يا حبيبتي. وإحنا كمان ننتظر صباحك بعد، ما ينفع كذا يجي بدون ما تقولين لنا أي شيء وبدون ما تطلع الدكتورة لمار وتقول صباح الخير ماما. كلنا تعودنا على الدكتورة لمار الجميلة الحلوة. الله يسعدك يا ماما. طيب يا حبيبتي. ماما نور. سميه. خالد بيكلمني. خالد، أخيرا خالد. ماما نور. هلا حبيبي خلودي،
كيف حالك يا ماما؟ ها؟ شلونك؟ طيب طيب يا ماما. سام؟ عندك مشاركة يا ماما. عندك مشاركة. أسمعك حبيبي يلا. ها؟ أسمعك حبيبي يلا أعطيني مشاركتك. خلاص ماما نوم. سمي. تعبان. حبيبي سلامته، ما يشوف شر إن شاء الله، ما يشوف شر يا ماما. قولي لي إني أنا أحبه زي ما أحبك. خالد ماما نوم تحبك يا كلمها. أنا أحبك. أنا أصدقك. شكرا عشان أنت تحبني يا حلوك. طيب يا حبيبي مع السلامة. السلامة. طيور الصباح. دكتورة إيلان صباح الخير. صباح النور. كيف حالك يا حلوة؟ طيبة إن شاء الله بخير. إيه؟ أقول إن شاء الله بخير. أيوة الحمد لله. إيش عندنا؟ سمي. سمي. كيفك أنتي؟ أنا طيبة يا ماما، طيبة، جعلك تطيبين وعن الشر تغيبين يا رب. أنا كويسة. إيش سمي. حتى أنا كويسة الحمد لله، جعل دوم يا ماما. بتروحين لجدتك اليوم؟ ها ماما؟ إيه؟ بتروحين لجدتك اليوم؟ لا. طيب أوكي. طيب إيش عندك حبيبتي اليوم؟ قرآن. قرآن، يا سلام على بنتي الحلوة. أسمعك ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. شاطرة بنتي، أحسنتي حبيبتي. بطلة. سلام. سمي. في السكول. سمي. اليوم ايه عندنا تشاينا داي في السكول. اليوم ماني سامعة حبيبتي. اليوم عندنا يوم الصين في المدرسة. عندكم في المدرسة برضو؟ ماني فاهمة، معليش سامحيني. فاهميني؟ في المدرسة ايه عندنا تشاينا داي. عندكم تشاينا داي؟ ايوه. ايش تسوون في التشاينا داي؟ يعني ملابس صينية نلبس. تلبسون ملابس صينية؟ يا ايوه. سلام. وتتعرفون كذا على الثقافة الصينية صح؟ أنا سويت مكرونة ايه تشبه الصيني. مكرونة صينية سويتي؟ ايوه. وجبتي لبس صيني؟ ايوه لبست. يا سلام على بنتي الحلوة، وش ذا الزين، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. بطلة بنتي، أكيد شكلك حلو. صوري وارسلي لي إياه. سميه. كمان مروحة. كمان مروحة. أوه يا سلام، صايرة صينية صدق والله. يا سلام. مين اللي اشترى لك اللبس الصيني؟ ماما. ماما، الله يكثر خيرها يا رب. بستي ماما قلتي لها شكرا يا ماما؟ ما بستيها؟ ايوه. ما بستي ماما قلتي لها شكرا؟
إن لبستها. يا سلام، وقلتي لها شكرا ماما الله يخليكي لنا كذا قلتي لها؟ إيه يا سلام على بنتي الحلوة، سلام عليكي. طيب دكتورة صينية إيش رأيك؟ تصيرين اليوم الدكتورة صينية، الدكتورة إيلان الصينية، إيش رأيك؟ حلو كذا. عادي عادي عادي، انت اليوم صينية ما انت سعودية، بعدين تصيرين ترجعين بعد ما ترجعين من المدرسة تصيرين إيلان. ولا اسمعي أنا أقول لك إيش يصير اسمك، يصير اسمك دكتورة تشينغ يانغ يونغ. إيش رأيك؟ طيب إيش صار اسمك؟ تشينغ يانغ يونغ. يلا قولي وش اسمك؟ حبيبتي انت اسمك دكتورة إيلان، اي شيء صيني هندي عربي انت الجميلة الدكتورة إيلان. انا احبك يا ماما. وانا كمان احبك. احنا كلنا نرد عليكي. انتوا ايش ماما؟ ما سمعت. احنا كل يوم نرد عليكي. يا سلام، شكرا عشان انتوا قاعدين تسمعوني، شكرا يا حبيبتي. انا مرة سعيدة انه انتوا تسمعوني. حتى احنا نسمعك في السيارة نرد عليكي. تردون علي كمان، شكرا شكرا يا حبيبتي. طيب حبيبتي انبسطي، انجوي ان شاء الله في التشاينا داي، و يوم الأحد ان شاء الله تقولي لي ايش سويتي. طيب واذا يعني اذا ممكن كذا تصورين نفسك الحين كذا وانت لابسه صيني وماسكه المروحه وتحطينها لي في تويتر في الهاشتاج عشان اسوي لها رتويت، اقول لهم هذه بنتي الحلوه. يلا حياتي مع السلامه. مع السلامه. انتوا كمان مع السلامه. بس شوي ناخذ فاصل ونرجع لكم باذن الله تعالى، خليكم معنا. طيور الصباح. الساعة 6 معاك. طيور الصباح. معلمة جنى، معلمة جنى. صباح الخير. صباح النور يا ماما، أهلا وسهلا. كيف حالك؟ أنا كويسة الحمد لله، كيف حالك أنت يا ماما؟ طيب الحمد لله. إيش وينك أنت الآن موجودة؟ كنتي تقولين بتروحين المكان وبتكلمينا منه. بعد المشاركة أقول لك. طيب يلا أسمع حبيبتي مشاركتك. عندي حديث وآداب يوم الجمعة، كلمة من والدي. يا سلام عليك، يلا ماما أسمعك. كلما ارتفع صوت الأذان ارتبط قلب المؤمن بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم بذكره والصلاة عليه وسؤال الله له الوسيلة. فبعد متابعة المؤذن تستحب الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. يؤكد ذلك الحديث الآتي: عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا عليه، فإنه من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها 10. ثم سلوا الله لي الوسيلة، فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو، فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة. حبيبتي أنتي، اللهم صل على محمد. أي ماما إيش كمان عندك؟ آداب يوم الجمعة. يلا حبيبتي أسمع. بكرة إن شاء الله يسمعونا الآن الكبار والصغار وأنتي تذكرينهم يا حبيبتي، الله يسعدك. 1. الإكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم من ليلة الجمعة إلى مغرب يوم الجمعة. 2. الدعاء في آخر ساعة من يوم الجمعة. 3.
قراءة سورة الكهف. 4. الغسل والتطيب وتقليم الأظافر وارتداء لباس نظيف يضيف بهجة وسرور على المسلم. كلمة من والدي لكم جميعا وإخوانه المسلمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يكتب لكم بصلاة أنت وها معك بالاستديو والسامعين داخل الكعبة المشرفة مثل ما كتب لأبي بالصلاة بداخلها. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. صلى الله على محمد. آمين. ما شاء الله تبارك الله. الله يقبل منه يا حبيبتي. الله يقبل منه يا ماما. أنت الآن في الحرم صح؟ صح. يا سلام. الله يقبل منك يا حبيبتي ويقبل من بابا وماما يا رب يا كريم ومن جميع المسلمين يا حي يا قيوم. ماما مني ادعي لي حبيبتي. طيب. الله يسعدك يا ماما. أنا مرة أحبك. أنا كمان. الله يكتب أجرك يا ماما. الله يسعدك يا حبيبتي. آمين. أسمعك إن شاء الله يوم الأحد على خير وسلامة إن شاء الله. إن شاء الله. حبيبتي أنت مع السلامة. مع السلامة. طيور الصباح. كارما. نعم. صباح الخير. صباح الخير ماما نور. صباح الورد يا ماما. كيف حالك؟ الحمد لله. كيف المدرسة؟ تمام؟ كويسة برضه. كويسة الحمد لله. الحمد لله. إن شاء الله دائما يا ماما كويسة. طيب حبيبتي أنت قلتي لصديقاتك أنه أنت طلعتي بالبرنامج. قلتي لصحباتك. طيب خليني أحاول أكلمك مصري. إيش رأيك؟ ما سمعت. ماما كارما قولي لبابا حبيبتي لا يكلمك، كلميني أنا ماما. أوكي ماما. نعم. إيه كلميني أنا حبيبتي لا تكلمين بابا. ردي علي أنا بس. خلي بابا يخليك تكلمين أنت لوحدك. قولي له تقول لك أبلانوف ما حدش يتكلم معايا وأنا بكلمها. ماشي. يلا قولي لبابا. طيب كارما. نعم. يس يا ماما. طيب حبيبتي إيش عندك اليوم مشاركة؟ دعاء البرنامج. دعاء إيش ماما؟ دعاء البرنامج. طيب أسمعك. When you're eating, you wash your hands. Use polite words. When you're eating, you're not talking. أنا ما فهمت يا ماما. When you what to wash your hands again. ماشي. ماني سامعة ماما. عاوزة أقول الدعاء. إيه قولي ماما أسمعك. Thank you God for the food we eat. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. When you're eating, you're not talking. If you talk, Shaitan will come and eat your food. Bismillah. But it's not true. Shaitan, it will not coming to eat your food. Who said like this? Teacher said like this. No, actually it's not. Okay? You said yes, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. حلو ماما، هذا ممكن نقوله دعاء.
عند بداية الأكل ونقول لازم بسم الله. بس when we talk in the food, شيطان it will not come to eat our food. This information, it's not true. You understand? Okay. Yeah. Say teacher that Miss Nov said it's not true, this information. Okay? Okay? Yes. Yes, maybe she said it's kind of respect about sitting to the food. Yes. Maybe. Okay? But it's in the religion, no, there is nothing like this. No more information about this. Shaitan will not come and eat our food at all. Okay? We said Bismillah. Sorry? ما سمعت. عاوزة أبقى مضيفة عشان أسافر كل العالم. أنت تبغين تصيري مضيفة عشان تسافرين كل العالم. يا سلام على بنتي الحلوة. يا سلام. تروحين لكل مكان؟ نعم. وتسافرين لكل مكان؟ ممكن. تسافرين لكل مكان؟ إن شاء الله. طيب حبيبتي كارما أنا أحبك. وأنا كمان أحبك. أنا I love you so much. نعم. I love you so much. I love you too. Okay. You call me at Sunday إن شاء الله. إن شاء الله. سي إن شاء الله. إن شاء الله. عشان أي حاجة ماما إحنا نبغى نسويها لازم نقول إن شاء الله. صح؟ صح حبيبتي. يلا حبيبتي أسمعك إن شاء الله يوم الأحد بإذن الله تعالى. إن شاء الله. أنا كنت واقفة على التلج وعرفت الياسين وبرضه رحت أكلت الفيل برضه ركبتها. يا سلام. وقفتي على الثلج لعبتي بالثلج وأكلتي الدولفين. سلام. فيل. ياي انتي اكلتي فيل كبير. واو ما شاء الله. ما خفتي؟ سلام. ايش اكلتي الفيل؟ موزة. اكلتي موزة كذا والفيل نزل كذا على يدك واخذ بخرطوم الطويل اخذ الموزة من عندك. يا سلام على بنتي الحلوة. يا سلام عليكي. مرة تجربة حلوة صح؟ It's a nice experience with the elephant. Is it? أيوة. Is it? Yes. طيب حبيبتي نكمل الأحد إن شاء الله نشوف إيش كمان سويتي غير الثلج وغير إنه أنت أكلتي الفيل. أوكي؟ أيوة. أوكي. لا ما نقول أوكي بس نقول كمان إيش؟ إن شاء الله. أحسنتي. صفق لها عشان هي قالت إن شاء الله. صفق لها. يلا حبيبتي مع السلامة. السلامة. فاصل ونرجع بعدها معكم بإذن الله تعالى. نتواصل بس همسة في أذان المعلمات والمعلمين. معلمتها قبل شوي علمتها أنه إذا إحنا حكينا على الأكل شيطان حيجي يأكل أكلنا. أنا أعرف أنه بعض المعلمات أو المعلمين يحتاجون أحيانا الأشياء مثل كذا عشان يخلون الطلاب والطالبات ينضبطون شوي. بس للأسف إحنا بالنسبة لنا معلومة نقولها أو تخويف الفترة معينة وينتهي ويروح. بس ترى هي تقعد في ثقافة الطفل وأبدا ما تروح. وبالذات إذا كان الطفل أو الطفلة يحبون المعلم أو المعلمة يعني ما في أمل تنسى وما في أمل الوالد والوالدة بالبيت يغيرون ولا شيء من هالثقافة لأنه يحب المعلمة أو تحب المعلمة فيقتنعون بكل اللي قاعدين يقولونه لهم. والله لو يقول له اللبن أسود حيقول إيه اللبن أسود ما عنده مشاكل لأنه مقتنع. فبليز حاولوا تقنعونهم حتى لو كنتوا تبغون تضبطون تصرفاتهم بس اقنعوهم بالشيء الصحيح. بعد الفاصل بإذن الله تعالى حنشوف الطيار الحربي عبد العزيز والضابط نواف إن شاء الله. طيور الصباح. الساعة 6 مع
ضبط نواف. السلام عليكم أبلة نور. عليكم السلام ورحمة الله، أهلا وسهلا. كيف حالك يا ماما؟ كيفك؟ أنا طيب. كيفك؟ طيبة يا حبيبي، جعلك تطيب وعن الشر تغيب. أنا كويسة يا ماما. أنت كيف؟ عندي مشاركة. أسمعك حبيبي، يلا بسم الله. قرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يخرج في صدور الناس من الجنة والناس. أحسنت حبيبي، أحسنت، بطل. أنا أحبك يا ماما. وأنا بعد. إيش ناوي تسوي اليوم إن شاء الله في الجمعة والسبت والخميس؟ في المدرسة؟ إيه يعني بعد المدرسة وش بتسوي؟ وين بتروح؟ بروح عند جدة أسبوعين. تروح عند جدة؟ أنا كلنا. كلكم بتروحون عند جدة صح؟ إيه. يسلم لي على جدة. قول لها أبلة نور تسلم عليك، الله يخليها يطول عمرها يا رب. أنا أحبك. وأنا بعد. حبيبي أنت. أسمعك إن شاء الله الأحد. إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله تعالى. مع السلامة. مع السلامة. طيور الصباح. الجواد رجل الإطفاء. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، أهلا وسهلا. كيف حالك يا ماما؟ زين. أنا اشتقت لك. أنا بحب. من زمان ما كلمتني. يمكن تحت النصيب ولا احتواج ولا أنسى. أنت تنسى تدق علينا؟ إيه. تنسى تتصل علينا يعني؟ إيه. أنا أتصل عليكم. ليه تنسى طيب؟ أنا قاعدة استناك. أحسن حاجة أني أنا أروح معك المدرسة. إيش رأيك؟ لا. ليه ما تبغاني أروح معك المدرسة؟ أنت كبيرة والكبير ما يروح المدرسة. طب بس بروح عشان أقعد معك أشوفك وأسولف أنا وياك وأقعد أنا وياك شوي بالكلاس، بعدين أطلع مرة ثانية. إيش رأيك؟ أو في حل ثاني. الحل الثاني إنك أنت تجي عندي الاستوديو تبدأ معي البرنامج. أترك المدرسة ولا لا تجي شوي بس وتقدم معي الحلقة شوي وتكلم طيور الصباح، بعدين تروح المدرسة. بس لازم تصحى بدري طبعا، بدري يعني. أوكي. يعني لازم تصحى الساعة 5، بعدين تغسل وتصلي، بعدين تفطر، بعدين تلبس ملابسك، بعدين تجي الاستوديو. ايش رايك؟ خلاص اتفقنا. يقولون الدخول الاستوديو ب10 ريال. يقولون الدخول للاستوديو ب10 ريال. ايش رايك؟ طيب اجيب بطاقتي واسحب خلاص والسلام. تجيب بطاقتك وتسحب فيها فلوس؟ بجيب بطاقتي واحط وباخذ منها والفلوس بتروح لكم وخلاص. لحظة ما فهمت. بتجيب معاك فلوس وتجيب معك بطاطس؟ أنا سمعت بطاطس. طيب أنا قلت بطاقة. شكلي جيعانة. أجل أنا
بتجيب البطاقة وتسحب من الصراف فلوس وتعطينا، صح؟ ايه تعطينا 10 ريال. عمو أنور يقول قبل شوي لا 50 رفعوا السعر، أنا ما كنت دارية. عنده هو عادي 50 ترى يعني مي كثيرة 50. الجواد صوتك بعيد مرة. ايه كذا كويس. كثيرة 50؟ ايه كثيرة؟ كثير. مو حيل كثيرة يعني، ممكن تدفعها يعني، ممكن تسحب بالبطاقة وتعطينا 50 ريال. بعطيكم 5 مرات 10 ريال اي وتصير 50. اي وتصير 50 وتدخل للاستوديو، ولما تجي تطلع من باب الاستوديو كمان لازم تدفع 50 ريال عشان تقدر تطلع ويفتح الباب. ايه خلاص عادي. أنا عندي مشاركة اليوم نسيت. اي واحد يعني ما عنده وقت. اي يلا النشيد اللي كاملة. اي هذاك النشيد اللي كنت قلته. اي صح. يلا اوكي اسمعك يا بعيدة أنا. طب اسمع لحظة دقيقة. يقولون انه الان لسه هذا القانون تو جاء جديد، يقولون انه الاطفال ما يقدرون يقولون نشيد الا لما يدفعون 50 ريال. لا. طيب يلا خلاص اسمعك انت اليوم مجانا. يلا. أنا طفل ورآني بهذا الكون إيماني، كتاب الله في صدري ونور الحق عنواني، فسنة خير خلق الله فالمنهل الثاني أعامل كل من ألقى بإسلام وإحسان. سلام يا سلام، جميلة صفق له. مرتين. عمو أنور يقول برضو حتى الواحد يصفق لازم بفلوس برضو. لا. طيب خلاص لا مجانا بس اليوم، بعدين من يوم الأحد لازم تدفع فلوس. طيب حبيبي يلا ايش عندك؟ ايه بعد في شوية بس ما بعد نتعلم. بعد في شوية ايش؟ أناشيد؟ ايه النشيد. ايه بس ما تعلمتها لسه، ما حفظتها كويس؟ ايه ما بعد. اوكي. حتى ما أفهم ولا حاول. اوكي ما بعد لسه توك حفظتها. طب متى حتحفظها؟ ما أدري، المدرسة يقولوا. لحد ما يقولون المدرسة؟ إيه. اوكي. طيب أنا مرة أحبك. أنا أحبك بدون فلوس. أنا أحبك قد الفلوس كلها، إيش رأيك؟ أنا قد البحر. قد البحر، يا سلام يا حظي، البحر أكثر من الفلوس أصلا. طيب حبيبي يوم الأحد إن شاء الله تكلمني تقول لي إيش سويت بالويكند، إيش سويت يوم الجمعة والسبت إن شاء الله، عشان لازم تسوي شيء مفيد صح؟ إيه صح. طب أنا مرة أحبك مرة ثانية. باي. أنتوا كمان باي للساعة الأولى لأنها انتهى معاها طيور الصباح.